السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. فضيحة جديدة وين خرجت صايك. هذا سعدان هدر، بين نتكلموا على سعدان هدر هنا المصاروه. روحوا، لا نكذبوا عليكم، روحوا شوفوا في القناة تاع علاء صادق اللي يحترم الجزائريين، الصحافي الناقد الرياضي مستوى عالي اللي يحترم الجزائريين. شرد عليه، شرد على سعدان. روحوا شوفوا القناة تاع كريم الشحاتة شترد على سعدان، وشوفوا الغندور. هذو جابوا المساعدين. الغندور جاب في ذاك الوقت المدرب تاع الحراس، وكريم شحاتة جاب المساعد تاع شحاتة، ذاك اللي شعره ابيض، هذاك الكسير هذاك، كسموه علاء صادق هو تكلم. وكريم شحاتة باباه دار مداخله. شتا قال لك؟ قبل ما نبداو نترحموا على شهدائنا، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. خليها تصدي هذه الاتحادية تاع الفضائح، اتحادية الفضائح، اتحادية مسمومة. حنا نعاودو نولو التصريح تاع مدرب اللي كنا نحترموه، والله لا كنا نحترموك، والله لا كنت نحترمك، والله راني نقول لك بقيمة الله، والله لا كنت نحترمك. من نهار نقول لك وين، من نهار اللي قلت باللي الجزائر كانت تشري les matchs، كنت كي ديك البالون فشيتك قستك ça y est c'est bon. وزيد فانيك، والبارح تكلمت قلت لهم بعنا الماتش لمصر، راهم صار سلك روحك مع المصاروه، المصاروه قلعوا لك l'entraîneur. قال لك على بالك شحاته اش قال لك؟ قال لك ربحت 4 ماتش ما نقارحش، بس سعدان négocie مع سعدان باش يبيع لنا الماتش، ما خافش منك. قالها كيما قال لك ما شريتش انايا، قال لك دير لعب contre غانا، ربح 1-0 غانا فانيك باعت له صح. انت تالمو كذاب منافق وانتهازي، منافق انتهازي وكذاب، تالمو تكذب. قلت لهم خلينا مصر ربحتنا صح، قلت خلينا مصر لعبنا حنا finale معاها، مصر كانوا يدروا، طاح عليهم الوحي باللي غادي يدو كي يربحونا يدو coupe d'Afrique، طاحوا مع غانا تدقيق هذاك كدو هذاك كدو هذاك تدقيق تولا باش ماركا ال but. واه ولا لا؟ علاش تكذب؟ انت شكون باش يربحوك؟ انت كو هدرت الحق. شو نجيب لك انايا، نجيب لك التاريخ تاعك 86 من اسبانيول قالوا لكم نعاونوكم باش تربحوا ونفوتوا في رحبه. راك عاقل عليا؟ مش انت هدرتها فمك، بصح ما هدرتش الحقيقة. كو قلت باللي ما كو ربحنا اسبانيا كنا ما نطيقوش نقعدوا deuxième tour. الدراهم اللي خونوهم في ال vestiaire، الدراهم اللي خونوهم، شكون اللي قسم الدراهم؟ كاين زوج لاعبين وكاين واحد كان مساعد تاع المدرب تاع البلاطوات. كاين زوج لاعبين اللي داو الدراهم، داروا ال clan، هما اللي داروا ال clan. نهار اللي خسرنا مع البرازيل خونوا الدراهم اللي كانوا في الكابا، خونوا الدراهم اللي كانوا في الكابا. باش ندخلك مليح في راسك هذيك وهدرتها، وقلت لهم يا ودي حنايا اسبانيا قالت لنا نعطيكم الماتش في طوع نفوتو، بصح كو قلت باللي ما كاش عندنا دراهم، اتهمتو فماك زوج لعابه اللي داروا clan كي تعرفوهم، مدرب البلاطوات وهذاك اللي هذاك ال cinq تاع النهد، ومع المساعد تاع اللي كان تاع البلاطوات هذا الخطرة قولوش اسماوات. هادو ثلاثة قسموا الدراهم وضربوك بالسبعه. ال cinq اللي كان يلعب في النهد خبطك بسبعة، قال لك بلع فمك حنا نحكمو. وين هدرها نهار اللي جابوه ديك تاع الشروق تاع المحكمة هذيك تاع من قالوا له 86، قالوا ما كاش عندنا entraîneur. عنده الحق، يعرفوك بالشيخ في 84 دخل بغى يضربك، تسلكك بن صولة، سلكك بن صولة، بن صولة سلكك، دخل بغى يضربك، cinq juillet داخل بغى يضربك، تسلكك بن صولة. مصاروة. قال لك ما كناش نحتاجو باش نتكلموا معاك ونفوزوا. قال لك الشحنة اللي كانت بيناتنا، قالوا لك انت كذاب، مش انا قلتها. روح يا سعدان اتفرج قناة تاع علاء صادق، علاء هذاك، علاء صادق، كريم شحاته والغندور l'entraîneur تاع المساعدين، قال لهم هذا مدرب فاشل. على بالك المدرب والمساعد تاع شحاته هذاك الوقت، ذاك الكسار اللي شعره ابيض، في القناة تاع كريم شحاته، على بالك شتا قال لك ولا بالكش؟ قال لك أن هذا، قال له هذا انسان فاشل. قال له حنا لولا الدهاء، شو شا قال، شو شا قال؟ قال لهم لولا الدهاء تاع الرئيس الاتحادية السيد الحاج محمد روروه، كيما هو قالها، مش انا نقول بها، هو قالها. قال لهم لولا الدهاء والذكاء تاع السيد الحاج محمد روروه، قال لهم كنا حنا نروحوا لكاس العالم 2010. وبصح الحاج هما لاهيين يغيطوا وكلش، الحاج راح بدل القوانين من تحت تحت، راح بدل القوانين. قلع ديك تاع المر كنا هنايا غادي زوج تسمع عليهم ثلاثه، قلعها. راك تشوف كيفاش، راكم تشوفوا كيفاش هذو وين وصلونا، هذو انتهازيين من اجل الاموال. انت يا سعدان لو كانك راجل بغينا نتحولك وقلت لك والله تهدر صح، لا تحيت لك ونستعرب بك ونسكت. شا بغيتك تقول؟ بغيتك تهدر على الفشل تاع الاتحادية، خاطر انت كنت لداخل وشت، وانت على بالك باللي هذوك الاكاديمية اللي راهم يديروهم كاع كذب، كاع كذب واوهام. بغيتك تهدر على ال centre formation تاع سعيدة اللي روحت ربت 800 مليون، 800 مليار، الشاك تاع 800 مليار درتو في جيبك، وجيت لعبت على المعسكريه باللي غادي نحلو هنا غادي نديرو. وين راه وين راه وين راه؟ ما ام كاينين معسكريه يشوفوا كاش حاجة قولوا لنا، الا راهم حاطين تابالا يخدموا بها قولوا لنا، ما كاش projet. قلتها لكم العام اللي فات، قلت لكم راهم يكذبوا عليكم. هذو ربدوا الشاك، ربد راح ربد الشاك، داروا في جيبو ادهم معسكر، افطر راح حط حجره ولا زوج وقلع الالجي. هذه هدرها الا انت راجل، مشي تروح تخرب في حاجة اي في 8 سنين. لو كان جينا عندك النيف احشم من اللعابه اللي غادي يردوا عليك، والله لا بهدلوك اللعابه، وكيما عنتر يحيى وزياني بزاف لعابه غادي يبهدلوك، خاطر ما عندك زاد كبير وما تحش، كبير وبهلول، كبير وبهلول. زعما جيت كيما كاع انا على بالي كاع كي صاريه، والله ما غادي تخدم مع زاتشي صايق، ما تخدمش، خاطر غادي بالماضي، غادي بالماضي راه مطردك. قالوا لك انت كذاب، بالماضي طردك وقال لك انت كذاب، زاتشي طردك وقال لك انت كذاب، قال لك انت كذاب كيما قالها لك. هذوك رديت عليهم، مشيت ترد على حاجة في 8 سنين، اي قريب 9 سنين، 2010، اي قريب 9 سنين تهدر على حاجة في 9 سنين. كون وليت كون هدرت لنا على 86، على 86 اللي اسبانيول يتبعوا فيكم بيعطوكم الماتش باش تفوتوا deuxième tour، وكنتو خاونين الدراهم، الدراهم اللي عطاتهم لكم الدولة، واحد شوية تاع دولار وشوية تاع اورو اللي رواتو مصروف، يعطوكم حتى ال quart de finale، يعطوكم مصروف حتى ال quart de finale. انتوما ضربتوا كاع الدراهم هيا ولعبتوها، قلتوا لا واسبانيا لا تكذبش. زوج لعابه اللي داروا clan، هذاك تاع البلاطوات، مدرب البلاطوات دار clan لعبها واقف مع المحترفين، وهذاك ال cinq اللي كان يلعبها capitaine d'équipe راح قضب المحليين ودار ديقه بيناتهم، حشاوها هذا باللومي دابزوه مع بالمبروك، دابزوه مع بالمبروك، دابزو بيناتهم، شعلوها بيناتهم، كلش راح، كلش راح. هاكا تبغوها انتم، تبغوها كيما هاكا. هذيك وهدرت عليها، الا راك راجل هدر على هذه، راك تهدر في الماضي، روح ل 86، روح 86 يقول لهم يا ودي هاش صرا هاش صرا، هدر الصح. شو كي على بالنا، كي على بالي بصح هذا هو الصح اللي راني نقول فيه. روح رد على المصاروه، مصاروه مبهدلينك، راهم زوج سوايع هضروا عليك، هضروا عليك les entraîneurs. حنا ربحناك بربعه، قريناك، قال لك قريناك، لعبت لنا في البليده، لعبت لنا في مصر، لعبت لنا في ام درمان، ضربناك بربعه قراد، ربعه قراد ضربوك بربعه قراد. رد عليهم، ورد على اللعابه اللي تهمتهم باللي باعوا اللعابه، باللي باعوا، رد عليهم اللعابه اللي تهمتهم، رد. غادي يردوا عليك، غادي يقول لك انت كذاب فانيك. غادي يشوف وين ما تهدر ينوضوا لك ناس يقول لك انت كذاب، غادي وين ما تهدر ينوضوا لك ناس يقول لك كذاب. هذه هي، رد على المصاروة، روح روح البيرور.